خير رانا رايحين نبداو نشوفوا طريقه التحضير تاع لاباط تاعنا. يعني هاد لاباط نخدموا بها لي غاتو معسلين. راني رايحه نبدا نكيل لكم. عندنا 3 كيلات فارينه، هاي الكيلة الأولى يعني ما يعادل ب500 غرام. هاي الكيلة الأولى. هاي الكيلة الثانية. وهاد لاباط نخدمو بها يعني كاع لي غاتو تاعنا معسلين، سي لا ميم بات يعني. وشنو اللي تحب تبدل بلي زاغون نخدمو بها لاغوز دو صاب، نخدمو بها يعني شويه. هاي الكيلة الثالثة. هذا بالنسبه للفارينه، يعني هاد الكيلات ما يعادل 500 غرام تاع فارينه. وراني رايحه عندنا انا لو بور ولا مارغارين، عندنا 100 غرام. انا راني رايحه ندير اللي تحب دير بالكيله، يعني النص تاع الكيله. راني رايحه ندوبها ونعاود نتلاقاو. يعني نص كيله تاعي تاع لو بور نزيدها هكذا. نبدا نروح نجيب ندير قرصه ملح. هاي قرصه ملح هكا. مغرفه تاع فانيليا هكذا. ودوك نطم ندير المزهر والماء، كميه تاع المزهر، ونزيد من الفوق الماء، نضيف الماء هكذا. هنا هاي الكميه تاعي تاع المزهر والماء اللي نخدم بها. وثاني نعطرو بشويه فانيليا ليكيد، يعني هذا كيما تحبي باسكو درنا هنايا الفانيليا اون بودر. ونزيد نضيف شويه قيس مغرفه تاع سكر غلاس، يعني تحبي تزيديه تحبي ما تزيديش، باسكو لي غاتو تاعنا رانا رايحين نعسلوهم. دوك نبدا نطم لاباط تاعي، نلم كاع العجينه تاعي. يعني هاد العجينه نخدمو بها لي غاتو معسلين، ولي موديل كاين بزاف فيهم. ومام هاد لي غاتو كي نخدموهم يعني نقدروا نديروا بهم مشروع مربح. يعني مام الماكيتات في البيت يقدروا يخدموا مشروع، خصوصا دوكا وجاي الصيف العراس الناس ولات تكموندي لي غاتو. انا راح نزيد بالعقل. هاي لاباط تاعي دوك نخليها تروبوزي. نجيب يعني ساشي كيس غذائي
هايليك. هاو الكيس الشفاف يعني غذائي، نخلوها تروبوزي. دوك رانا رايحين نخدمو لافارس. راني حنبدا نخدم لافارس. عندنا 3 كيلات نتاع لافارس، كيلة يعني انا لافارس استعملت تاع الكاوكاو، وانتي تحبي تخدمي باللوز يعني كيما واش عندك. 2 كيلات هاي 3 كيلات تاعنا تاع لافارس. وانايا الكاوكاو بيان سور حمصتو، يعني قشرتو كاع حمصتو في الفور او عطاني ورحيتو في الروبو. عندنا كيلة تاع السكر كلاص، سكر ناعم. هاي الكيلة تاعي تاع السكر ناعم. دوك عندنا ندير الزست تاع قارص، عندي كمية هكذا تاع لافاني. دوك عندي البيض يعني نشوفو نسيباري لو جون، نسحق يعني البلون دوف. عندي لاغون تاع سيترون، ندير شويه لاغون سيترون هكذا. نلم لافارس تاعي، نشوفو يعني اسكو نزيدو. دوك كي نلمو لافارس نورمالمون تكفينا بياض 2 حبات بيض. فوالا هاي لافارس تاعي نتحصلو على هاد القوام. دوك نتلاقاو باش نروحو نبداو نخدمو لي غاتو تاعنا. راني جبت لكم هاد لي مول نخدمو بهاد لو مول. انا رايحين نبداو. هاي لاباط تاعنا بعد ما روبوزيت، انا حننفد كميه تاع لاباط. عندي انايا فرينه هذيك اللي كنت خلطتها مع المايزينا. دوك نبدا نحل بالحلال. يعني حاجه اللي مليحه في هاد لي كاطو اننا نقدروا نديروا بهم مشروع مربح، خاصه يعني النساء اللي راهم في البيت، يعني تقدر تخدم في الدار. ومام كي يكون عندنا عرس ولا عندنا حاجه هكذا يعني ما نشوفش لي كاطو غاليين، اون بريفير نخدموهم في الدار. او لومبورط بياس تاعي، هذا هو لومبورط بياس. راني هايلك واسمو نحي نرشها برك بشويه فرينه. هاوليك نبدا نحط نيطاليها كاع هكذايا، نعطي لها كاع لا فورم تاع لو مول تاعي. هايلك
هكذا، ونبدا نرفد لافارس، اون بول تاع لافارس، يعني ندورها هكا ونبدا نحطها كامل هكذا. فوالا، انا نزيد واحده اخرى هذيك. لا باش تشوفوا نرشها كامل. هايليك، تبعوا معايا. نرفد اون بول هذا، نبدا نطاليها كامل هكذا. هايليك، انا نبدا نخدمهم كامل هكذا، ومن بعد نولي نشوفوا لا ديكوراسيون. هايليك كملت راني هكذا. هاد الزوائد نحيهم، نعطيلو لا فورم تاع لو مول. هايليك كاع نسقمهم، ومن بعد نبداو لا ديكوراسيون تاعنا. عندي كميه تاع لاباط هذا، نحي هذا. راني حندير الكولورون تاعي احمر، راني حنحي هكذا. نديرلو غير شويه مزهر، قطره، ماشي قطره هذا. هاوليك هذا نديرو هاوليك، نخليه يشرب كاع الكولورون. انايا نروح نبدا نخدم. دوك نحي انا هذيك لاباط تاعي اللي كنت درتها روج، خليتها هاد كوتي، يعني اللي درتها حمراء. دوك نرفد لاباط بلونش تاعي هايليك، نبدا نحلها. نرققها بيان. يعني هاد لي غاتو كي نديروهم والله غير صدقوني ملاح، يعني نخدموهم في العراس، في المناسبات، في العيد، في رمضان، يجو دي غاتو معسلين وزيد يجو شابين، خصوصا في العراس، يعني خير ما نشروهم. هذاك دوك نرفد لومبورط بياس تاعي، نرفد هكذا. ماشي هذا، سمحولي، نرفد لومبورط بياس تاعي هذا هكذا. نحي وردة هكذا، يعني نحطها هكذا. راكو تشوفوا معايا هكذا. فوالا نحي فوالا. دوكا عندي هدايا نديرلو هكذا. هايليك، دوك نرفد لاباط تاعي روج. انا يعني راني حندير لكم اون دوزيام كيما هكذا، فوالا باش نحي. فوالا كيما راكو تشوفوا ندير هكذا. فوالا نبدا ندير واحده اخرى قدامها هايليك.
فوالا. دوك انا نرفد لاباط تاعي روج. هاي لاباط تاعي نبدا نحلها ونرققها بيان سور. وعندي هاد الحلال صغير باش نزيدو نرقوها. يعني كيما نستعملوش لا ماشين، واللي تحب تستعمل لا ماشين تاني تقدر تحلها رقم 6 تاع لا ماشين. دوك ندير هكا نحي. فوالا هايليك او نرفد. فوالا باش نوري لكم نحطها هكذا في الوسط. فوالا هايليك. نزيد لكم واحده اخرى. دوك انا نكمل كاع نديكوريهم كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نتلاقاو كي نكملهم باش نروحو نحطوهم في الفور يطيبوا. دوكا شوفوا هاد لو فيد، نحبوا نديروا عفسه كي يطيبوا، سينو نرفدوا هكذا لاباط هكذا، نديروا دي بوله هكذا صغار هكذا ونحطوهم ونرفد هكذا. هدايا نديرهم هكذا باش نحي كاع هذاك لو فيد، ولا سينو كاين يعني عقاشات نحطوهم ثاني لا تحبوا. فوالا هايليك هكذا صغير. فوالا ومن بعد نروحو نحطوهم في الفور يطيبوا. والفور تاعنا نشعلوه على 150 درجه، نخلوهم مده 30 دقيقه، ونزيدو نحمروهم شويه من الفوق ونخرجوهم باش نعسلوهم. انا رايحين نتلاقاو كي يطيبوا ان شاء الله. خلاص نملك طابولي راني راح نحيهم، يعني يتنحوا بكل سهوله. هكذا نحيهم كامل ونروح نجيب العسيله تاعي باش نعسلهم. او العسل تاعي، يعني اللي حابه تخدم العسل في الدار راني حنحط لكم الفيديو تاعي في البرومي كومونتير، ولا تدخل لاشين تاعي تصيب كيفيه تحضير العسل، ولا حبيتي تشريه يعني ثاني باش تربحي الوقت كيف. راني حنبدا نحطهم في العسل هكذا. فوالا كما راكم تشوفوا هكذا نقلب فيهم هكا. فوالا نعسلهم نخليهم 5 دقائق باش يشربوا بيان العسل. بعد ما 5 دقائق نحيهم. راني وجدت هذا باش نقطرهم. انا راني رايحه نعسلهم كامل حتى يشربوا العسل، ومن بعد نوليو في لا ديكوراسيون. هايليك رايحين نكملوا هكذا، نديروا لهم كاع هكذايا من الفوق كاع الميال. علاش؟ باش كي نديكوروهم هذوك يعني يشدوا. فوالا هذا. فوالا دوك رانا رايحين نبداو نديكوروهم. انا عندي هاد لي بونبون هامليك، نديرهم كاع هكذايا. فوالا نبدا كاع نديرهم كاع هكذايا. انا نكمل نديرهم كامل، وانا راح نجيب لي كيسات تاعي باش نحطهم داخل لي كيسات. هاي
لاكيسات تاعي هايديك، نبدا كاع نحطهم كاع هكذايا وانا رايحين نتلاقاو في التقديم. نعم لي غاتو تاوعي بعد ما ديكوريتهم راني كملتهم. نتمنى ان هذه الكيفيه تكون نالت اعجابكم، نتمنى انكم تجربوها وتتبعوا الطريقه تاعي وتنجح لكم. يعني نقدروا نخدموهم للعراس، نقدروا نخدموهم المناسبات العيد وثاني في رمضان، ونقدموهم كي يجونا ضياف، ويعني نقدروا نديروا مشروع مربح ثاني. هاوليك، ونتمنى ان هذه الكيفيه كما قلت لكم عجبتكم. ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير في الحصه الاخرى. ما نساوش نديروا جيم لا فيديو، نابونيو، نبارطاجيو مع الاخوات واحد اخرين، و بيان سور الى الحصه الاخرى ان شاء الله.